السلام عليكم صحاباتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار. وغنبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وهنا الغزالات ديالي كيف ما شفتوا تقديت التقديه ديال الشهر وبغيت نشاركها معكم كيف ما العاده. واليوم ان شاء الله غنشارك معكم الاثمنه ديال اي حاجة، وبزاف التعاليق وبزاف الناس اللي كيعجبهم الفيديوهات بحال هادو وكيقولوا لي سميه بقاي دائما تشاركي معنا الاثمنه. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الاثمنه. بلاتي نقاد الكاميرا البنات باش نقدر ندوي في راحتي. المهم جيت وقيدت كل حاجة والثمن ديالها هنايا في هاد المذكرة هذه. المهم اول حاجة البنات كندير هي قبل ما كنمشي نتقدى كنقاد وكنرتب البلاكار ديالي ديال هكا ديال التقضيه، كننظمو وكنشوف اللي خاصني واللي ما خاصنيش، وعاد كنمشي باش نتقدى وكنجيب داكشي اللي خاصني واللي ما خاصنيش يعني ما كنجيبوش. المهم غنبدا لكم اول حاجة بالصابون ديال الماعن. هاد المرة ما خديتش البنات هادوك الطابليطات حتى داكشي هنا في الجناب، خديت هادي فيها 5 ايطرو دايرة 56.90 الثمن ديالها. نتوما غنجربها ونرد عليكم. دايرين لك العبارات ودايرين لك كلشي هنا مقيدينو لك. انا غادي نبقى نعبر بالغلاقه ونكب في البلاصة ديال الصابون. المهم هذا ديال lave-vaisselle البنات اللي كيغسل الميعنات، نشم الريحة ديالو نقول لكم كيفاش داير. الريحة ديالو زوينة. هذاك ديال هذوك طابليطات ما فيهم لا ريحه لا والو، الصراحة لا صدق ليا غنبقى ناخذ. المهم ما كيكونش دائما هذا في occasion، ما كيكونش دائما. مشيت انا ما لقيتش منه، لقيت منه غير جوج. كيف ما قلت لكم الثمن ديالو 56.90. غندوزو ديال الحوايج. خديت هذا البنات، الثمن ديالو ديال 52.90. نتوما 52.90 حتى هو كدير على حساب العبار، هما دايرين لكم العبار هنايا. شوف الريحة ديالو، واو واو الريحة ديالو غزاله. ما يكونش ديال الماكينة اوتوماتيك. البنات اللي فايت لها مستعملة هذا، انا راه اول مرة ناخذه هو وهذا. اللي فايت لها مستعملة هذا تكتب لي في التعليق وتقول لي واش هذا ديال الماكينة اوتوماتيك ولا عادي ديال الماكينة العادية. عرفتي والله الا تخلعت انا دابا ملي شفتو، غادا نقرا وغادا نبحث عليه، عاد غادا ندير liquide. المهم الريحة ديالو غزاله وفيه الثمن ديالو داير 52.90، فيه 3.900. المهم هنا عندي هاد البرجر هذا كناخذ دائما حتى هو زوين الصراحة، كيبغيو وليداتي كنديرو لهم مرة في السيمانة، داير 11 درهم فاصلة 50. وعندي هنايا هذا الخبز ديال طاكوس، هذا راه الكبير ماشي الصغير، داير 13 درهم فاصلة 95 هذا ديال طاكوس. ونسخر هذا هنا باش نقدر نحط الطابله. المهم البنات انا كنعطيكم الاثمنه ديال كل حاجة. بالنسبة للطوست داير 9 دراهم فاصلة 50، الثمن ديالو مناسب. ايوا يا اختي، وخديت الدقيق، ها هو الدقيق الممتاز زوين، الثمن ديالو داير 23 درهم فاصلة 75. هانتوما فيه هذا راه فيه 5 وقع فيه 5 كيلو، داير 23 درهم. ما تنسوش ديك الفاصلة راه كنعطيها لكم، فاصلة 75. صراحة هاد كازيون داير اثمنه الصراحة زوينة. صافي انا عطيتكم الاثمنه ديال اي حاجة اللي ناقصه هي اللي كنعطيكم الاثمنه ديالها. المهم هنايا خديت هاد الكسكسو هذا نعمه زوين صراحة البنات، الثمن ديالو داير 11 درهم فاصلة 90، وخديت جوج. هانتوما كيعجبني انايا هذا والثمن ديالو زوين بزاف ناقص. اما الكسكسو الاخر راه كتاخدي غير نص كيلو داير شي 8 دراهم 10 دراهم. وشنو عندنا اخر؟ صافي خديت ال vanille والكاكاو. بالنسبة لل vanille داير 4 دراهم فاصلة 80، والكاكاو داير 6 دراهم فاصلة 90. وانتوما. باكية باكية. وخديت هذا السنيده، سكر سنيده ب9.95 دراهم. هذا راه فيها 2 كيلو البنات، دايرة 9.95 دراهم. خديت العسل، عرفتوا العسل البنات واعر واعر، هذا واعر، راه جربته قلتها لكم في الفيديو السابق، كنت شاركته معكم وجربته غزال غزال. هذا دائما في التقضيه ديالي غتبقاو تشوفوه. الثمن ديالو داير 24.90، ولكن راه غزال، راه بحال كتاكلوا عسل حر. هذا راه ديال هاد اش كيقولوا لها، نسيت سميتها هاد الورده، ما عرفتش شنو كيقولوا لها، البابونج، ديال البابونج زوين الصراحة، والمذاق ديالو واعر. وخديت هاد les thons هادو، راكم عارفين انا عزيز عليا هذا ديال هاد الشاي اسود، هذا زوين ب9.90 دراهم. انا في الصباح كيعجبني نفطر به هادو، كنعمرش اتاي، داير 9.90 دراهم. ومطيشه، مطيشه ديال عايشه، هذا كيدير ليا الشهر كامل صراحة، كنستهلكوه صراحة. هذا داير 28.90 درهم، الثمن ديالو 28.90 درهم. وعندي sauce algérienne. المهم خديت جوج هذا، المهم خديت جوج les sauces، خديت هذا وخديت هذا باش نجربهم. هذا انا مجرباه وعارفاه زوين، وهذا اول مرة. الثمن ديالو 19.90 درهم البنات، نكون تلفت، 19.90 درهم هذا. وخديت السفه، كنحماق على السفه، انا ضروري خاصني ناخذ السفه هذه ديال داري، زوينة الصراحة. الثمن ديالها دايرة 10.90 دراهم. هنا عندي كنوره ديال السمن، باكية ديال كنور ديال السمن دايرة 6.65 دراهم، زادوا فيها. صافي. وعندي الشامبينيون، علبة ديال الشامبينيون كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للثمن ديالها 10.90 دراهم. هذه ضروري كناخذها ضامه ديال الزعفران. بالنسبة لهذه ديال هاد الضامه دايرة 3.50 دراهم. والمايونيز كيعجبني هاد المايونيز، هذا زوين صراحة، كيجي في salade، داير 16.90 درهم البنات. هانتوما هذا غزال. اصلا les pâtes باقا عندي les pâtes في البواطات، خديت غير هادو دايرين 4.90 دراهم، وهاد الشعرية دايرة 4.80 دراهم. هاد la marque هادي. انا مع الصراحة ما كناكلش les pâtes، كياكلوهم غير وليداتي، وداكشي علاش خديت هادي صغيرة كتوجدها ايه هكا هي وخوها كتقدو. وباش ناخذ وحده كبيرة خديت جوج ديال سباكيتي 7.85 دراهم، هادو جوج زوينة هاد la marque هادي. صافي. خديت الروز، هذا الروز صفر زوين، كيجي مع الدجاج مع الكفتة مع اي حاجة درتوها كيجي غزال. بالنسبة لهذا الروز البنات دار 19.50 درهم. وصافي. وخديت هذا الكركم، وعاد خديت البابريكا، مبقاش عندي 5.90 دراهم. جربتو صدق ليا زوين، حتى نطحن ان شاء الله العطريه. وليت معكازه كناخذها واجدة. ها هو الكركم البنات، هذيك البابريكا وهذا الكركم كيف ما قلت لك داير 5.90 دراهم. وخديت واحد الموتزاريلا صغيرة، هي زوينة هذه اللي مخلطه بالفرماج الاحمر البنات، غزاله هذه، خذوها عن تجربتي. خديت الشهر اللي فات خديت جوج انواع، ولكن هذه واعرة. هاد الموتزاريلا دايرة 13.90 درهم الثمن ديالها. وعاد خديت الفرماج ديال ساندويش، فرماج ديال الساندويتش معروف، فيه 24 قطعه، داير 18 درهم فاصلة 90 هذا. وعاد خديت البنات هاد ال sauce fromage، غزاله في طاكوس، في كل شيء تعمري بها كتجي غزاله غزاله. غتحتاجوا هذه في رمضان ان شاء الله، تعمروا بها اي حاجه. عرفتوا المذاق ديالها كي كيجي غزال. بالنسبة للثمن ديالها، هاد sauce fromage دايرة 21 درهم فاصلة 90، ولكن راه واعرة واعره. واي حاجة كتكون مكتوبة فيها فروماج عرفوها راه فروماج نيت، زوينة الصراحه. ايوا اختي، نقلبوا الورقه. صافي، عندي هنايا شامبوان، خديت هذا، هاد Pantene هذا داير 20 درهم فاصلة 90. هذا على حساب عمران، اما انا ما كنستعملوش. صافي، انا خديت ليا هذا ديال الصباغه، دار 12 درهم فاصلة 95. على حساب الضفران دائما خاصني نمسحهم، خاصو يكون عندي هذا ديال بيم، كيكون زوين، كيكون مجهد وكيكون زوين. المهم البنات، كنطول عليكم الفيديو، غير قبلوا عليا وصافي. المهم هنا عندي هاد ال dossier هذا جافيل، زوين الصراحه، واعر. خديت جوج هانتوما، هذا الثمن ديالو 5 دراهم الواحد. غزال غزال الصراحه، الريحة ديالو واعرة وكيخرج. داير 4 دراهم فاصلة 90 على 5 دراهم. صافي، وخديت هاد البونجه هادي، هادو ضروري كناخذهم. ما مشيتش لبيم، بيم كناخذ واحد الماركة اخرى زوينه. المهم هادو بثلاثه، الثمن ديالهم داير 15 درهم فاصلة 90. وخديت هاد بيبي شوكولا، هذا كنبغي نستعملو في الكيكه وداك الشيء زوين، الثمن ديالو 13 درهم فاصلة 90. المهم البنات، غنكمل معكم الشيء الاخر بلا. صافي، وهنا العدس راه كلشي عارف الثمن ديالو. وخديت هذا داير شي 11 درهم، خديت جوج. زوين هذا البنات، خاتر وكيخرج الماعن، الارض، اي حاجة كنحك به انا، غير الطواليطات والارض، الجليج، عرفتو كيخرج كيشعل، زوين غزال. صافي، وخديت هاد ماكسي، هذا غزال غزال غزال. هاد ماكسي الريحة ديالو واعرة واعره، عرفتو اللي دخل عندكم للدار يقول لكم شنو باش كتجف، غزال الصراحه. التنظيف خديت هادو، خديت هاد كلينيكس هذا دلع كنحتاجو، وهذا باندا، باندا غزال صراحة البنات، زوين، احسن واحد هو هذا، ما فيش شي اضرار. المهم خديت هاد cornflakes للوليدات، كيبغيو هكا باش يفطروا في الصباح. صافي، هنايا اش بقى ليا؟ بقى ليا هادو الخمارات، paquet ديال الخمارات هادوك. دائما الشهر دائما خاصني la vanille، الخمارات وداكشي خاصهم يكونوا عندي في الدار. خديت هاد الكاليون، هاد المعطر غزال هذا البنات، هو اللي كان راه وريتكم شحال من طريقه كنديرها به. وهذا هاد الليموني ريحته فنه، احسن منهم كاملين انتم، هذا غزال. صافي، هنايا بقات لي السقاطه، خديتها للوليدات. وعاد خديت لهم، راه كلاو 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 هادو، عمران ما خلاهمش. خدا هادي جيلي وهادي كتعجبو، ما عرفتش واش كيعجبو فيها. صافي، وهنا خديت الطون، ضروري الطون البنات. ايوا صافي، هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكون استفدتوا من هاد la vidéo، حيت بزاف البنات اللي كيقولوا لي سميه بقاي تشاركي معنا الاثمنه. انا الغزالات ديالي شاركت معكم الاثمنه، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم، التعاليق الزوينة ديالكم، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ومع الاحباب، وكنحماق عليكم.